بسرعة عجل معي. شو في؟ خوفتيني، رعبتيني. غريبة عجيبة. ظاهرة عجيبة غريبة؟ عجل عجل عجل. نازل جرندايزر على الأرض. أكبر أكبر. لك جيتني رسالة السكر والرز. ولك شو في عجلة، شو في؟ على البراد، شو هذا؟ شو في؟ أكل فروج. إلك 40 سنة ما شفتها. قنينة مي مثلجة. قنينة مي مثلجة؟ لك. بس ما كلها مثلجة. لا ما كلها مثلجة، بس فيها ملامح. فيها ملامح. هيك بس نظيف. شي بياض يا إلهي، هذا أمر خطير وغريب وعجيب بالأيام هي. اي والله. ويدعو إلى هالأمر بيدعو إلى اجتماع عاجل وطارئ للبرلمان. شو قنينة مثلجة يا بشر الله ببراد أحد المواطنين؟ العفو من الله، هذه بتسبب ثقب بالأوزون، عفوا ثقب بالمعدة إذا واحد شربها، بقى متعودين. العفو من الله، ولك كيف كشفتيها أنت؟ والله شفناها فجأة بحبحن يا إلهي لهالمنظر، خبيها دخيلي. اي والله خبيها قبل ما. العفو من الله، أمر غريب وعجيب عن جد، شيء مرعب حقيقي. شو هذا كمان ولي؟ هذا مراب. شو؟ مراب. مراب؟ لك. العمرك انتو عايشين بنعيم، مراب ومي متلجي. يا عفو الله، وبتشكوا وبتبكوا. انت حرام المنيحة فيكي. هاتي تنضب لها هي، هاتي دخيلك جيبيها لها قنية المي المتلجي. لك هلا بدك خلينا نسكر بتدوب. امر عجيب قسما بالله، بدنا نحكي مع الاذاعة والتلفزيون. قنية مي متلجي.